خطيب يا احمد، احمد خطيب، احمد خطيب، خطيب. سارة محمد، سارة محمد. سمعانك مين؟ جاي. معك احمد خطيب، معك احمد خطيب. ثواني يا احمد، مالك انت حكيت معي؟ مين قال لي انا جاهز؟ مالك انت جاهز؟ معك مساعد مالك. اذا جاهزين قولوا الله اكبر. الله اكبر. جهز حالك بعده يا احمد خطيب، جهز حالك بعده. انا 5 دقائق، 5 دقائق بحكي معك، يلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر يا مالك، الله يسلم هالإيدين. باتجاه الشرق 10 امتار، رائع جدا ضمن الهدف، ولكن بدنا أحسن، بدنا أحسن، بدنا إياها بال BMP إذا الله راد. تمام. عم بيرمي؟ بيرمي صوب، عم بيجي من ورا. صراحة قاعد يرصد له. لا ما لنا علاقة بالرصد نحن. خليني اشتغل. حاج وقف التصوير شوي.